السلام عليكم حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نظم من قناه جوري لتعليم الكروشيه. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض محفظه صغيره من بواقي الخيوط. هحتاج خيط مكرميه قطن، سمك الخيط ده 2 ملي. هشتغل بابره 3.5. هحتاج مقص، وهحتاج مغناطيس، وهحتاج لماركر، وهنحتاج للوجو او زرار، اي حاجة تزيني بيها، وابرة تنظيف. بس كده، يلا نبدأ على طريقة العمل. بس قبل ما نبتدي، يا ريت لو اول مرة بتشوفيني يا ريت تشتركي عندي في القناة وتفعلي الجرس وتسيبي لي كومنت تقولي لي رأيك ايه في المحفظة وبتشاهديني من اي بلد. يلا بينا على طريقة العمل. هبدأ اول حاجة اعمل عقد بداية، وهرتفع 12 سلسلة. ينفع طبعا تكبري المحفظة اكبر من كده وتكبري عدد السلاسل. هسيب اول غرزة، وفي تاني غرزة هشتغل حشو. هحط العلامة في اول غرزة انا اشتغلتها. هكمل في كل غرزة بتقابلني غرزة حشو. كده اشتغلت 11 غرزة حشو. هشتغل هنا في عقدة البداية 3 حشو. هوسعها بالشكل ده كده، وهشتغل 3 حشو. هقفلها تاني واشتغل في الاتجاه المقابل قصاد ال11 غرزة. هشتغل قصادهم غرز حشو. اشتغلت لحد ما وصلت لأول غرزة أنا اشتغلت فيها هنا، وهشتغل جنبها غرزتين. هنا هشتغل 2 حشو. دي أول غرزة في نفس المكان، تاني غرزة. كده معايا هنا 3 حشو وهنا 3 حشو. هشيل العلامة واشتغل مكانها 2 حشو تحت الحلقتين. هحط العلامة في أول غرزة، وفي نفس المكان هشتغل غرزة كمان. كده اول غرزة انا اشتغلت فيها 2 حشو. هشتغل في كل غرزة بتقابلني غرزة واحدة لحد ما اوصل للثلاث غرز هنا. وصلت للثلاث غرز اللي انا اشتغلتهم في عقدة البداية. في كل غرزة منهم هشتغل 2 حشو. بعد كده هكمل في كل غرزة هنا واحدة بس. وصلت لقبل العلامة بغرزتين، دول غرزتين التزايد اللي انا اشتغلتهم. هشتغل في كل غرزة منهم 2 حشو. كده خلاص انا خلصت القاعدة. هشتغل في الحلقة الخلفية. دي اول غرزة معايا في السطر. هشتغل في الحلقة الخلفية حشو. هحط العلامة، وفي كل غرزة بتقابلني في الحلقة الخلفية لحد ما اخلص السطر كله.
خلصت السطر كله غرزة حشو في الحلقة الخلفية، هشيل العلامة وهشتغل تحت الحلقتين. هحط العلامة عشان دي اول غرزة في السطر. بعد كده في كل حلقة بتقابلني هشتغل حشو تحت الحلقتين. هخلص كده لحد ما اخلص هنا واجي عند العلامة واشيلها واشتغل تحتها تحت الحلقتين واكمل لحد ما ارتفع 10 سطور ونرجع نكمل مع بعض. كده خلاص انا خلصت 10 سطور، الطول بتاعهم 6 سنتي. السطر ده هشتغله كله غرز منزلقة، اللي جاية دي اول غرزة في السطر هشتغل فيها منزلقة واللي بعديها منزلقة. هشتغل قلاب للمحفظة، هعمل عقدة وهقلل غرزتين مما بدأت القاعدة. يعني انا بدأت ب12 غرزة، انا هعمل هنا 10 غرز. اشتغلت 10 غرز، هرتفع سلسلة وفي الحلقة الخلفية في الحلقة اللي في الظهر هنا هشتغل فيها حشو. هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل حشو تحت الحلقتين. ارتفعت 12 سطر، هبدأ دلوقتي احوطها بغرز الحشو. ارتفعت سلسلة وفي نفس المكان هنا بتاع اخر غرزة هشتغل جنبها غرزة كمان. السطر اللي بعده هنا هشتغل برضو حشو، في كل سطر هشتغل حشو. خلصت السطر ووصلت هنا في الغرزة، اول غرزة دي تحت الحلقتين هنا هشتغل حشو وارتفع سلسلة وفي نفس المكان هشتغل غرزة كمان. في كل غرزة من الغرز دي هشتغل غرزة واحدة لحد ما اوصل لاخر غرزة. وصلت لاخر غرزة هشتغل فيها حشو وارتفع سلسلة وفي نفس المكان هشتغل حشو، وهكمل هنا غرز حشو زي ما اشتغلت في السطر ده. خلصت السطر وصلت هنا لأول غرزة في السطر هشتغل فيها حشو بالشكل ده. كده انا خلاص خلصت، حوضتها بغرز الحشو. هرتفع سلسلة
2 هلف الشغل، وفي اول غرزة بتقابلني هاخد لفة وادخل تحت الحلقتين، اخد لفة واخرج. معايا 3 حلقات، هاخد لفة واخرج من حلقتين بس، وهكرر. معايا 4 حلقات على الابرة، هاخد لفة واخرج منها، واروح على الغرزة اللي بعديها تحت الحلقتين واشتغل حشو، والغرزة اللي بعديها برضو حشو بالشكل ده. خلصت لحد ما وصلت لاخر السطر، هرتفع سلسلة وهلف الشغل، وهشتغل تحت كل حلقة اشتغلتها، تحت كل غرزة هشتغل حشو. وصلت هنا للغرزة اللي في الزاوية، هشتغل فيها حشو وارتفع سلسلة، وفي نفس الغرزة هشتغل حشو. بعد كده هكمل في كل غرزة غرزة واحدة، وهاجي هنا في الغرزة اللي في الزاوية دي واشتغل برضو حشو، سلسلة حشو.
وبكده حبايبي تكون المحفظة خلصت معايا. هتاخد معاكي من 50 ل 70 جرام خيط مكرمية قطن، وينفع طبعا تنفذيها بأي نوع خيط تاني متاح عندك زي المكرمية المصري ومكرمية سلسلة وخيط الكليم. ان شاء الله تنفذوها بكل سهولة وتعجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تحطي لايك للفيديو واشتركي في القناة وفعلي الجرس وسيبيلي كومنت قولي لي رأيك ايه في المحفظة وبتشاهديني من اي بلد. انتظروني ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.